أنت كنت تنظر لهذا الشيء المحرم، مجموع نظرتك لهذا الشيء المحرم 40 دقيقة و20 ثانية بالدقة. هي الآية تقول إنا كنا نستنسخ. جابت. أنت سمعت الحرام، سمعت أغاني، طلعت من بيتكم رايح للدوام، بدل ما أنت بس تسمع قرآن أنت شغلت أغاني. مجموع سماعك للأغاني ساعة و4 دقائق. يا ايش دعوة يا الملائكة قالوا له مو كان ازدحام ببغداد، انت قال لا يا ايش دعوة، شنو ما سمعنا شوية. قال يابا مو لا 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 لا، انتم مشتبه، تجيبوا العمل نفسه، تجيبوا العمل نفسه، انت خاف يطلع مطلوب الدور هذا اكثر. يا غير اللي يقول لك طيحنا لك 7 دقائق انت شوي استغفرت ما ادري شنو، ده تعال خذوا جهنم تفضلوها.